سامت في خيمة أبها تتلاقى. هيا كي نحمي دولتنا ونصون الفكر بخيمتنا. هيا كي نحمي دولتنا ونصون الفكر بخيمتنا. سيظل الإبداع لأبها ويدوم المجد لرايتنا. سيظل الإبداع لأبها ويدوم المجد لرايتنا. ويدوم المجد لرايتنا. والأزهار ندية أهلا والأنوار بهية. أهلا والأزهار ندية أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة أبها الدعوية. أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة أبها الدعوية. في خيمة أبها في خيمة أبها في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية. أهلا والأزهار ندية. أهلا والأنوار بهية. أهلا والأزهار ندية. أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لك اللهم على التمام، كما حمدناك في الابتداء. حمدا لك اللهم يملأ الأرض والسماء ويغطي هذا الفضاء، لا توفيه كلمات البلغاء ولا ترانيم الخطباء ولا الشعراء ولا الأدباء. فيا رب لك الحمد، لك الحمد، لك الحمد كثيرا ولك الشكر كثيرا. وهبت كثيرا وأعطيت كثيرا ومنحت كثيرا، فلك الحمد. الحمد لله رب العالمين، أحسن خلق الإنسان وعدله، وألهمه نور الإيمان فزينه به وجمله. علمه البيان فقدمه به وفضله، وأفاض عليه خزائن العلوم فأكمله. ثم أرسل سترا من رحمته وأسبله، وأمده بلسان يترجم عما حواه القلب وعقله، وأطلق بالحق مقوله، وأفصح بالشكر ما أولاه وخوله. ثم الصلاة والسلام على نبيه وخير رسله خاتم رسالاته، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن سار على منواله واقتفى أثره وسلم. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا بكم أهلي وخلاني، سكنتم في حنايا كل وجداني. هذه القوافي أتتني تنتشي فرحا، وحدثتني حديثا دون عنوان. وبالضيوف هلا أهلا نرددها، ما غرد الطير يشدو فوق أغصاني.
منگٹول امیر محترم تا دی حبل مبارک تا د تشریف راوړلو د زړه د کومې نه هرکلی وایو او د هغوی شکریه ادا کوو. மேன்மைக்குரிய அமீர் அவர்களை வரவேற்றுக் கொள்வதோடு அவர்களின் வருகைக்காக விசேட நன்றிகளையும் தெரிவித்துக் கொள்கிறேன். Tuloy po kayo, mahal na Amir ng Rehiyong Asir, at maraming salamat po sa inyong pagdalo sa programang ito. رحبنا بكم صاحب السمو بلهجات كثيرة ونترجمها بأعظم لغة. مرحبا أميرنا المحبوب، وشكرا لك حضورك وتشريفك حفلنا في خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة، فمرحبا بكم ألف. صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، أصحاب الفضيلة والمعالي والسعادة، ضيوفنا الأماجد، أيها الحفل الكريم، حياكم الله وأبقاكم للخير ذخرا وللمجد عزا. هذه التراحيب قد زفت لكم طربا، وأصبح القلب يرتع في نواحيها. هذه التراحيب لا زور ولا كذب، أقولها ملء هذا الأفق أهديها. يعجز اللسان صاحب السمو ويقصر البيان، ولا يدري ما يكتب البنان، ليصف الفرحة ويصف الجمع، فلا يدري أبي النثر يبتدي أم به يختم وينتهي، ويجعل الشعر بين ذلكم، فألف مرحبا بكم. اختلفت أوراقنا وأعلنت أشواقنا سابحة في الآفاق رهائن السباق، أن حبكم باقي في الصدر في الأعماق، للنفس ترياقي. وجوهكم وترانيم طلعتكم غطت الفضاء وازدان هذا المساء، فمرحبا أهلا ومرحبا ألفا. فأهلا بكم في حفل المحبة والوفاء والبذل والعطاء، ختام خيمة واكتمال مجد وعقد شرف زين جيد السياحة والدعوة في منطقة الخير والبركة، ليكتمل العقد بوجودكم صاحب السمو. البهجة يا صاحب السمو، البهجة يا صاحب السمو، وحفلكم الكريم في محيانا، والرحمة تنزل في ثنايانا، فأجمل الكلام كلام الله ربنا، يبدأ به وعلينا أن نبتدئ به حفلنا. آيات بينات يتلوها الشيخ أحمد بن سعد آل لجم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم لو تعلم الدار من قد زارها فرحت واستبشرت وأعلنت بلسان الحال قائلة أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم. صاحب السمو أيها الحفل الكريم، فرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير لها كلمة بهذه المناسبة، ومع فضيلة الشيخ حجر ابن سالم العماري، فليتفضل مشكورا لا مأمورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا المصطفى المبعوث رحمة للعالمين، عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأزكى التسليم. صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، أصحاب المعالي، أصحاب الفضيلة والسعادة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بادئ ذي بدء أتقدم بوافر الشكر والتقدير نيابة عن إخواني وزملائي بفرع وزارة الشؤون الإسلامية والمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات لراعي حفلنا صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد، تشريفه ورعايته الكريمة لختام الخيمة السياحية الدعوية الثامنة للعام 1437. وكما عودنا كل عام، كيف لا، وقد جعل الله لكم يا صاحب السمو في كل ميدان أثر وفي كل مجال بصمة ولكل منشط رعاية، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. ثم أرفع شكري وتقديري لمعالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، دعمه اللامحدود لفرع الوزارة بالمنطقة في شتى مجالاته ونشاطاته. صاحب السمو الملكي، هذه خيمة أبها الدعوية السياحية الثامنة في حلتها الجديدة ومناشطها الدعوية المتنوعة والمغايرة لهذا العام، تهدف إلى ترسيخ الوسطية والاعتدال ودعوة كافة شرائح المجتمع لمحاربة التطرف والغلو، إلى جانب إتاحة الفرصة للشباب والمصطافين بأن يستثمروا إجازتهم فيما يعود عليهم بالنفع والفائدة. صاحب السمو الملكي، أيها الجمع الكريم،
إن القلب ليحزن وإن العقل ليذهل وهو يرقب الأحداث التي ابتليت بها هذه البلاد من أقوام ضلوا الطريق وتلوثت عقولهم بأفكار خاطئة وأعمال تتضمن مفاسد كبيرة وشرورا عظيمة من قتل الأنفس المسلمة بغير حق وحمل السلاح على المسلمين ومفارقة الجماعة وشق عصا الطاعة والاعتداء على رجال الأمن وترويع الآمنين وإشاعة الهلع والفزع وقتل الآباء والأمهات، أعمال تدمر فيها الطاقات وتهدر فيها المكتسبات وتشتت الجهود وتعطل مشاريع الخير وتشوه مناشط الدعوة إلى الله عز وجل. كم هو مفجع والله خبر هذه الأعمال الإرهابية الانتحارية التي لا تمت لجميع الأديان السماوية بصلة، والعجيب أنهم يتحدثون باسم الإسلام والجهاد والإسلام بريء من ذلك كله، ويأبى الله ورسوله. ثم يأبى أهل الإيمان أن تكون هذه المسألة المرذولة في ترويع الآمنين وزعزعة حياة المطمئنين وسلوك مسالك العنف والاعتداء طريقاً إلى خير البشرية وصلاح الإنسانية. إن دعاوى الإصلاح والجهاد لا يمكن أن تبرر الإجرام والفساد، وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وقد روى الإمام مسلم من حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من خلع يدا من طاعة لقي الله يوم القيامة لا حجة له، ومن مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خرج على أمتي يضرب برها وفاجرها ولا يتحاشى عن مؤمنها ولا يفي لذي عهد عهده فليس مني ولست منه. إن أولئك الشباب الذين خرجوا على الأمة هم ثمرة مدارس فكرية منحرفة كانت حصيلة شبه وأوهام أكثر من تداولها حتى صارت بينهم من المسلمات، فاستحلوا بها الدماء وترويع النفوس وإزهاق الأرواح. ولو تأملنا في سلوك بعض المنتسبين للفئة الضالة أو ما يسمى بتنظيم القاعدة أو داعش لوجدت عندهم العديد من الأخطاء المنهجية والانحرافات الفكرية، تهور شنيع وعجلة مقيتة وجهل بأحكام الشريعة وتنزيل لبعض الآيات والأحاديث على غير موضعها ودخول في الإلزامات التي لا تنتهي وخوض في مسائل تشيب لها الرؤوس وقياس المسائل بالرأي واتباع للهوى وما تميل له النفوس ومجانبة لآراء العلماء وأهل الحكمة واتهام للمخالف بالمداهنة وترك الواجب وتسرع في إطلاق الأحكام جزافا دون نظر أو تحقيق، والنتيجة استباحة دم أخيه المسلم ووصفه بالطاغوتية مع ممارسة أبشع صفات الانتقام من حز الرؤوس وتمزيق الأشلاء وهدم المساكن. ومن انحرافات هذه الفئة الوقوع الشنيع في أعراض العلماء والتحزب المقيت والتحصب المذموم. إن المسؤولية في مواجهة هذه الفتنة مسؤوليتنا جميعا، وإذا كانت أجهزة الأمن تقوم بدورها مشكورة في رصد وتتبع هذه الفئة ومنعها من ارتكاب جرائمها، فإن الدور الأكبر على العلماء والمفكرين والمربين في اجتثاث هذا الفكر من جذوره، وعلى الجهات والهيئات الدينية والثقافية ومؤسسات المجتمع كافة أن تضطلع بدورها في مواجهة هذا الفكر المنحرف. ويبقى الدور الهام على الأسرة بحسن الرعاية وحسن الوقاية للناشئة. إن التحصين الذي نريده لشبابنا هو ترسيخ المنهج الوسط للإسلام ونشر العلم الشرعي في المدارس والجامعات والمساجد ونبذ الأفكار المنحرفة المتشددة أو المتساهلة، مع عدم توسيع التهم دون تأنن وتثبت أو تعميم الأخطاء والتشكيك في منابر الدعوة والإصلاح. ولا يسعني في الختام إلا أن أكرر الترحيب والشكر لسموكم الكريم، تشريفنا في حفلنا الختامي بالحضور والرعاية الكريمة، سائلا المولى عز وجل أن يحفظ أميرنا المحبوب فيصل السنة وقامع البدعة وموجه الدعوة
اللهم أمده بعونك وتوفيقك، اللهم أدم عليه لباس الصحة والعافية، اللهم اكلأه بعينك التي لا تنام وبعزك الذي لا يرام، واجعله دائما ذخرا للدعوة والدعاة إلى الله، ناصرا ومؤيدا ومعينا. واحفظ اللهم علينا ديننا وأملنا وولاة أمورنا وقائد مسيرتنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز ونائبيه، وأدم علينا رغد عيشنا واستقرارنا، وأدم علينا رغد عيشنا واستقرارنا، واكفنا بحولك وقدرتك من شرور الكائدين ومكر الحاقدين، ورد كيدهم إلى نحورهم يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب السمو، أيها الحفل الكريم، لست أدري أنرسل الكلمات مع إبل الترحيب نثرا، أم مع خيول التسهيل شعرا، أم نرسلها مع الرياح لحنا وإنشادا. كلمات الثناء وعبارات الشكر لله عز وجل ثم لسموكم الكريم ننثرها في هذا المساء الجميل. صاحب السمو، خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة سطرت معنى السياحة النقية، ورسمت من خلال فعالياتها التنوع والإبداع والتميز والإمتاع. شعارها بكم تحلو ليالينا. صاحب السمو، كلمة خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة يقدمها الشيخ عبد الله بن أحمد الغامدي المساعد للخيمة النسائية. الحمد لله يملأ ما بين الأرض والسماء، حمداً على جزيل فضله والنعمة، نحمده ونستعينه ونصلي على النبي العدنان خير من علم البيان وهدى الإنسان، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، صاحب السمو الملكي الأمير فيصل ابن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، أصحاب المعالي والفضيلة والسعادة، أيها الحفل الكريم، أتيتم لتهدونا جميل عبارة وتعطوا لنا الورد الشذي الأجمل. سعدنا بكم يا سيف خالد، إنكم فخار لنا والعز فيكم مؤصلا. ضيوفنا الكرام، تحية ملؤها الود والوفاء، ورسمها الألفة والبهاء، وجمالها كجمال أبها، فحياكم الرحمن ما لاح بارق، وهماله في خيمة الود سابق. حياكم الله في هذه الليلة المباركة التي قد ازدانت بكم ودا ووفاء، وانشرحت بكم القلوب حضورا وتشريفا، فالجميع يرقب لحظة تشريفكم لنا يا صاحب السمو وقطف ثمار هذه الخيمة المباركة. صاحب السمو، أيها الحفل الكريم، خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة تباشر روادها برعاية سموكم الكريم بإقامتها ومتابعة سيرها لما أحاطكم من وضوح رؤيتها وصفاء رسالتها، فطار الناس فرحاً ينتظرون فتح أبوابها، فتقادم إليها قامات الخبرة والكفاءة يجتمعون ويقررون وينفذون. فشرفت هذه الخيمة بمزية خبرة متراكمة ووعي بواقع المجتمع، فأشبعت نهمة مرتاديها ليجد الرجال كبارهم وصغارهم ما يدخل الفرحة على محياهم. فكان للكبار في الخيمة مكان إجلال وإكبار، وللصغار مكان فرح ومرح، فارتسمت البسمة على محيا جميع أفراد المجتمع. وفي الحين نفسه يقابله للأخوات النساء خيام أخرى فيها صغيرات أعمارهن وإجلال كبارهن، فاكتنفتهن 14 خيمة، وهي غراس بنتها همة قد تسامقت،
ونبراس ميدان وإرشاد منحرف، ومستقبل فيها أديبة عصرنا، وتلكم لنا زاد لفكر إذا انصرف، رؤى همة للداعيات إذا انبرى، لهن من التغريب ما فيه منعطف، ومنهاج خيمتنا تصدر مجلسا بها زائرات الخير تعطي بلا كلف، وتبصرة الخير تمسي بخيمتي ليصبح نور الدين في قلبها وصف، وتلكم قطوف قد تهادت ثمارها لروادها حينا على الود تأتلف. أيها الحفل الكريم، لن أسرد لكم الأعداد والإحصائيات، فالفيلم الوثائقي أصدق إيضاحا من الكلم. يا صاحب السمو، أيها الحفل الكريم، قامت خيمة أبها الثامنة منذ أن انطلق فجر بنائها على يد قامات من العلم والخبرة والبصيرة، فكان المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها رائد أولئك الرجال الذي نظم هذه الخيمة. فهذا المكتب المبارك بمجلسه وإداراته ومنسوبيه، وهم يمارسون رسالتهم، يستشعرون همتهم في الدعوة إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة وفق منهج الاعتدال والوسط من غير غلو أو انحراف، كما أمرنا ربنا بذلك وسار عليه ولاتنا حفظهم الله. فأتت هذه الخيمة لتبقى معلما بارزا تعانق جبال أبها في سياحة دعوية ترفيهية نافعة. 8 أعوام من البناء والعطاء، 8 أعوام من غرس القيم والمبادئ والثوابت، 8 أعوام من الولاء والانتماء، 8 أعوام من التربية والتعليم، 8 أعوام، والخيمة تستقطب جميع أفراد المجتمع كباراً وصغاراً رجالاً ونساء، يديرها أكثر من 33 لجنة. فالخيمة الثامنة قد حظيت بإضفاءات مميزة، فعلى خشبة المسرح جلس علماؤنا وقضاتنا والمربين والمفكرين والشعراء والأدباء ليقدموا للناس النور والتبصرة والهداية والمعرفة. وفي الأشبال ميدان للتحدي كإضفاءات أخرى، هذا لتحقق الخيمة مقاصد المتعة لزوارها، ولتخرج الخيمة للناس في ثوب بهيج وحلة بهية، معتمدة بعد الله على خبرات السنوات الماضية ومستفيدة من الأفكار الدعوية المؤسسية النافعة. تأتي هذه الخيمة لتلبي حاجات المجتمع وتحقق أهدافها المرسومة ورسالتها المختومة ورؤيتها المعلومة، فحققت ولله الحمد حصادا طيبا وثمارا يانعة. فدخل في الإسلام أناس، واعتدنا في الأفكار المنحرفة أناس، وتاب من الجحود والعصيان أناس، وازداد من الخبرات أناس، ولله الحمد والمنة. ومن إضفاءاتها عقد الشراكات المجتمعية المتجددة، والتي زادت الخيمة جمالا في رونقها وثقافة في برامجها وتوعية لمجتمعها، فكانت الخيمة محضنا دعويا ترفيهيا تربويا، حتى أصبحت جزءا لا يتجزأ من برامج الأسر والأفراد اليومية طيلة أيامها لأهل المنطقة ومصطافيها. ولم يكن يا صاحب السمو لهذه الخيمة أن تتقدم وتنجح إلا بتوفيق من الله أولا، وبدعم من سموكم الكريم ثانيا، وبإخلاص من منسوبي المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها وجميع المتطوعين والمتطوعات في هذه الخيمة. يا صاحب السمو، لا أملك في هذه الكلمة إلا أن أتوجه بالشكر الجزيل لله الجليل، ثم لسموكم الكريم على أن أتحتم لنا فرصة العطاء لمجتمعنا
وتوعيتهم بأهمية الالتفاف مع قيادتنا الرشيدة بقيادة ملك العزم والحزم خادم الحرمين الشريفين سلمان بن عبد العزيز يحفظه الله وولي عهده سلمهم الله جميعا. فنحن شركاء في إصلاح المجتمع والانتماء للوطن، وذلك أقل الواجب علينا. فلكم الشكر والعرفان وجزيل الامتنان على دعمكم المستمر لمناشط المكتب عموما والخيمة خصوصا، وأن يجعل ذلك في موازين حسناتكم. والشكر موصول لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد في منطقة عسير الذي أحاطنا بمتابعته وإشرافه المستمر في هذه الخيمة ومناشطها، بل لمناشط المكتب عموما. ثم الشكر للرعاة والداعمين الذين أنفقوا أموالهم ليبارك في أعمالهم، فجادوا بمال الله في كل حينهم وجادت عطاياهم فلله درهم. فشكر الله صنيعهم وبارك جهودهم وأثابهم على دعمهم ورعايتهم هذه الخيمة. وأختم بالشكر الجزيل مقاليا لمن بذل الوقت الثمين تطوعا، فشكرا للإخوة والأخوات المتطوعين والمتطوعات الذين بذلوا أوقاتهم وجهدهم وأموالهم لإنجاح هذه الخيمة. أولئك فخر للعمل التطوعي عموما وللمكتب التعاوني خصوصا وللخيمة على وجه الأخص، فبهم تتحقق الآمال وتنجح الأهداف. فأسأل الله أن يثيبهم على ما عملوا وأن يتقبل منهم. وأخيرا أسأل الله تعالى أن يديم علينا الأمن والإيمان، وأن يدحر عدونا ومن أراد ولاتنا وعلماءنا بسوء وفتنة. ولجنودنا البواسل تحية احترام وإكرام، ولجنودنا البواسل تحية احترام وإكرام وذكر ودعاء، أن يثبت الله أقدامهم وأن يربط على قلوبهم وأن ينصرهم على عدوهم. كما أسأله أن نلقاكم على خير يا صاحب السمو في خيمة سياحية دعوية تاسعة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب السمو، ضيوفنا الأكارم، خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة انطلقت يوم 19 من شهر شوال لعام 37 و400 وألف من الهجرة النبوية، وبعد 14 يوما من العمل والإبداع والتميز والإمتاع من خلال عشرات من المناشط والمنجزات، نضع بعضا منها في هذا التقرير. هنا حيث عانق السحاب قمة الجبل واكتست الأرض حلة خضراء التقت بزرقة السماء لتصنع لوحة حالمة. هنا حيث هب النسيم وغردت الأطيار بلحن الجمال وتمايلت الأغصان تزهو في دلال. هنا في عسير روضنا المستحيل ورسمنا لوحة من الإبداع والتألق ترجمتها أبها بترحابها الجنوبي الأصيل. هنا صنع فيصل بن خالد الفرق بنظرته الثاقبة وأفقه الواسع ليجعل من أبها مقصدا للزائرين ومتنفسا لمن ينشدون عبق التاريخ وعراقة المكان ونبل الإنسان. ومن هنا انطلق المشروع السياحي الدعوي الكبير، خيمة أبها السياحية الدعوية التابعة للمكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، مكملة عقدها الثامن في خدمة إنسان هذا الوطن
وفاتحة قلبها لترحب بأهل المنطقة وزائريها لتقدم لهم المتعة والفائدة. في خيمة أبها نستقبل مساء كل يوم ضيوفنا بالترحاب والقهوة العربية، ونشنف آذانهم بأجمل القصائد وأعذب الأبيات. وما أن يدلف زائرنا للخيمة إلا ويحار وهو يقلب ناظريه في كل اتجاه بأي خيامها يبدأ. فهنا محاضرات ثرية تنوعت موضوعاتها ما بين الموضوعات الأسرية وقضايا المجتمع والأمن الفكري وتحصين الشباب والأخلاق والسلوك والتربية والوعظ والإرشاد والتثقيف العقدي، نقدمها في قسمي الخيمة الرجالي والنسائي بنقل مباشر وعبر أحدث الوسائل التقنية. وهنا فقرات متعددة تنوعت ما بين البرامج المسرحية والإنشادية والندوات الثقافية والطبية والمسابقات الفردية والجماعية والسحوبات والجوائز اليومية، قدمت جميعها على مسرح خيمة الفعاليات في القسمين الرجالي والنسائي. وروابي أبها تتباهى والسعد ينير محياها، وروابي أبها تتباهى والسعد ينير محياها، فبكم خيمتنا تتحلى أنتم بهجتها وضياها، فبكم خيمتنا تتحلى أنتم بهجتها وضياها. علم ودروس تتوالى والأدب الراقي يتعالى، علم ودروس تتوالى والأدب الراقي يتعالى، مشكاة الدين بأيدينا بهداها نحمي الأجيال، مشكاة الدين بأيدينا بهداها نحمي الأجيال، بهداها نحمي الأجيال. في خيمة أبها الدعوية، خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. وهنا دورات تدريبية في المجالات الأسرية والتطويرية والإعلامية والمهارية والتخصصية في خيمة مجهزة للرجال وأخرى مماثلة للنساء، يقدمها المتخصصون من المدربين والمدربات من داخل المنطقة وخارجها. في خيمة أبها الدعوية. ولضيوفنا من الوافدين من خارج المملكة كان لهم خيمة في القسم الرجالي وأخرى في القسم النسائي، ننقل لهم من خلالها رسالة الإسلام السمحة ونرشدهم لهذا الدين العظيم. ونحمد الله الذي شرفنا في خيمة أبها بإعلان عدد منهم الشهادتين وانضمامهم لركب المهتدين. في خيمة أبها الدعوية. وللأطفال في خيمتنا مكان، فهم أملنا الواعد وغراس المستقبل، ولهم قدمنا ما يربو على 50 برنامجا متنوعا تناولت الرسم والتلوين والأعمال اليدوية والمسابقات الترويحية والبرامج التعليمية والمهارات التقنية، ب9 واحات غناء في القسم الرجالي وواحتين وارفتين في القسم النسائي. وقدمنا لهم ميدان التحدي الذي يجمع بين جو المنافسة ومتعة الترويح والنشاط الحركي ويرسخ مفاهيم التعاون والعمل الجماعي. في خيمة أبها الدعوية. أما الفتيات فلهن الحظ الأوفر من البرامج، فهنا خيمة تقدم برنامجها المتخصص للعناية بأديبة المستقبل، لننقلها بعد ذلك لقطوف من البرامج الثقافية والأدبية والتطويرية بطرح شيق ورشيق يلبي رغباتهن ويحاكي ميولهن. في خيمة أبها الدعوية. ونفخر في خيمة أبها بأن نساهم مع كل المخلصين من أبناء هذا الوطن في رعاية المجتمع وحماية فكره من كل دخيل أو مغرض، وقد أخذنا على عاتقنا ترسيخ مفهوم الأمن الفكري في كافة برامج ومناشط الخيمة، وأقيمت العديد من الندوات المتخصصة في ذلك،
فقد عقدنا شراكة كريمة مع جامعة الملك خالد التي شاركت بجناح متخصص في الأمن الفكري. وفي القسم النسائي أقمنا خيمة رؤى للأمن الفكري. هيا كي نحمي دولتنا ونصون الفكر بخيمتنا، هيا كي نحمي دولتنا ونصون الفكر بخيمتنا. وقد حظيت الخيمة بمشاركة العديد من الجهات الحكومية بأركان متخصصة ومشاركات توعوية، ومنها المديرية العامة للمياه بمنطقة عسير، وهيئة الهلال الأحمر السعودي بعسير، كما شاركت العديد من الجهات الخيرية مثل جمعية حفظ النعمة بعسير شكر، وجمعية آباء لرعاية الأيتام بعسير. شرف الخيمة نخبة من ضيوف الشرف من المسؤولين والعسكريين ورجال الأعمال والإعلاميين والوجهاء. في خيمة أبها الدعوية عمل بالخيمة أكثر من 400 متطوع ومتطوعة في كافة اللجان، وشاركوا في خدمة الضيوف والزوار وتقديم العون والمساعدة لكل من يحتاجها، ورسموا لوحة مشرقة من العمل الوطني لأبناء هذا الوطن بمختلف أعمالهم وأعمارهم، وقدموا كل ذلك دون مقابل يملأهم الفخر وتعلو وجوههم البسمة. في خيمة أبها الدعوية. شكرا أميرنا المحبوب. شكرا للرعاة والداعمين. شكرا للعاملين والمتطوعين. شكرا لكم جميعا. خيمة أبها السياحية الدعوية، 8 سنوات في خدمة المجتمع. صاحب السمو، نستأذن سموكم الكريم في تكريم الرعاة والمشاركين، فليتفضل سموكم الكريم. عليكم السلام ورحمة الله. شكرا الله. أولا الرعاة شركة منافع القابضة، مؤسسة محمد وعبد الله إبراهيم السبيعي الخيرية، مؤسسة آل الجميح الخيرية، وقف محمد بن عبد الله الجميح، شركة القصير المحدودة، مستشفى أبها الخاص، مؤسسة اللمسة الاحترافية، المركز الريادي للتدريب والتطوير، صحيفة عسير الإلكترونية، صحيفة المواطن، صحيفة عسير نيوز، وهي الصحيفة الفائزة بجائزة أفضل تقرير عن الخيمة، صحيفة أزد الإلكترونية، صحيفة تواصل، صحيفة الرأي، سعادة الشيخ عبد الحكيم ابن علي ابن عبد الرحمن من دولة قطر،
شركاء النجاح، المجلس التنسيقي للجمعيات الخيرية بمنطقة عسير، فريق مواهب وأفكار، مصنع قطرات الجزيرة، جمعية حفظ النعمة بمنطقة عسير شكر، الشاعر فايز البكري كاتب ومؤلف نشيد الخيمة السياحية، قناة أماسي الفضائية، جمعية آباء لرعاية الأيتام بمنطقة عسير، ثالثاً الجهات الحكومية، جامعة الملك خالد، فرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، أمانة منطقة عسير، المديرية العامة للمياه بمنطقة عسير، القطاع الجنوبي للكهرباء، فرع الهيئة العامة للسياحة والتراث الوطني بمنطقة عسير، المكتب الإقليمي لخدمات الحجز والركاب بالخطوط السعودية، هيئة الهلال الأحمر السعودي، شرطة منطقة عسير، المديرية العامة للدفاع المدني بمنطقة عسير، إدارة مرور منطقة عسير، الدوريات الأمنية بمنطقة عسير. المنظم للفعاليات فريق خادم وطن التطوعي، شهادات المتطوعين والمتطوعات يستلمها من يد سموكم الكريم نيابة عنهم المساعدون في إدارة الخيمة، وهم المساعد للبرامج الرجالية الشيخ علي بن يحيى القرفي، المساعد للعلاقات العامة الشيخ عبد الله بن علي القرفي،
المساعد للخيمة النسائية الشيخ عبد الله بن أحمد الغامدي. المساعد للشؤون الإعلامية الشيخ يوسف بن محمد الزامل. المساعد للشؤون الإدارية والمالية الشيخ خالد بن محمد القحطاني. المساعد للخدمات المساندة الأستاذ عزام بن عبد الله الغامدي. صاحب السمو، تتشرف خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة بتقديم درع تذكاري لسموكم الكريم بهذه المناسبة: 8 سنوات من خدمة المجتمع. شكرا لكم صاحب السمو، رعايتكم وتشريفكم حفلنا. شكرا لكل من ساهم، شكرا لكل من حضر، شكرا لكل من عمل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية.